وردة شالامانتي في الحبس على السبه اللي دارتها. هي في الحقه والله ما تستاهل الحبس، يعني انا مانيش معاها بصح ما تستاهلش الحبس يعني صراحه، parce que الراجل الجزائري هو اللي يدل نفسه. كي تدل نفسك normal تحمل، تغلط تسلك normal، ما كاينش مشكل. وين هو المشكل هنا؟ لو كان جيتو نتوما رجاله وزعامه ما كاينش يصرى لكم هكا. خلاص نتفرج في هذا شو قد يقول على ورده. صادمة. الحكم على وردة شارلومانتي ب4 سنوات سجن يثير جدلا كبيرا. ما الحقيقة الكاملة؟ تابعوا التفاصيل للنهاية. وردة شالومونتي خوتنا جابت 4 سنين. المهم هكذا باش النساء يعرفوا باللي كاين des limites ما يجوزوهمش، ماشي؟ نساء كاين des limites ما يفوتوهمش، بصح كيما تكونوا نتوما بكل حلابه وبكل رخاص هم يفوتوكم. كذبوش على بعضنا صاحبي. كمل يا حبيبنا كمل. على جال المشاهدات وكذا ديروا كلش. وكيما حنا كي رجال استحفظنا لكم على الصورة تاعكم كنساء جزائريات، و jamais قسناكم و jamais دنسنا لكم الصورة تاعكم ولا شوهناها لكم، دايرينكم toujours فوق الراس. نتوما ثاني. انت كي ديرهم فوق الراس هما يديروك تحت الصباط. الاخر كاين قانون في الغابه، يا تاكل يا تسمى ياكلوك، pas plus. ما كانش حل ثالث، يا تكون مفترس يا تكون فريسة، pas plus. خير صح وين فيهم تكون pigeon ولا aigle، خير واش تكون مفترس ولا تكون ملك. من الاخر درك. لازم عليكم تحترموا الرجل الجزائري، والرجل الجزائري بقدرو، parce que وردة شالومونتي على بالها باللي الملايين يشوفوها، على بالها باللي العالم العربي كاع حيشوف الفيديو تاعها ويشوف هاد الصوالح. يا وليدي ما نكذبوش على بعضنا درك، انا راني راجل في وسطكم وانتم ذكوره، ولا مباليش كاين راهم كاين الرجال، حاشا راه حاشا الرجال كاينين بصح قلال. نتوما شعب مكبوت وشعب يعبد الامرأة، نتوما والعراقيين صراحة ما نكذبوش على بعضنا نهضروا الحق. jamais شفت شعب حلاب كيما العراقيين والجزائريين، اقسم بالله jamais شفتو. درت ال monde بكل، ابداها من الامريكان الروس خرا دار بابا خرطها. انتوما شعب حلاب، انا jamais شفت تحلاب جا عندك. انتوما والعراقيين عزرين تاع التحلاب. انتوما شعب عندكم الامرأة رب تعبدونها. ما نكذبوش على بعضنا، ما نغطيوش الشمس بالغربان خويا. هي صح غلطت بصح ما تستاهلش الحبس صراحة. انا واحد من الناس ما نشيها ما نكرهها، وشو الانسان يهضر كلمة حق فقط. انا نقول كلمة حق normal، كاينة كاينة، ما كانش ما كانش. نتوما دليتو روحكم، واش تسنى منك؟ واش تسنى رايح تطلع القيمة تاعكم؟ نتوما نشوفوكم في les lives تاع تيك توك، نشوفوكم partout. واحد مداير انا des fois ندير انا stream تاع ال gaming، عندي خمسة ستة يتفرجوا فيا maximum. طفلة مدايرة live عندها 70. شكون؟ جدي اللي قاعد يطلع لها في ال live تاعها جدية. بركنا بركنا بلا تمسخير. انتوما الحلابة، انتوما طاغيين في الجزائر. بربي ان شاء الله نزيد نقدم demande visa نبقط لازم توليت صاي كرهتكم. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.